مو خاف اروح ابتلي بيه، خاطر الله، حتى فصل ما عندي انطي. والله ما عندي فصل انطي، الله يعني وكيل. هسه الضيف اذا يقوم يسوي لك شيء، اني انلام بشيء؟ قوم. مو اسئلته استفزازيه. قومي يلا. اذا هو يقعد انا اقوم. يلا قوم اطلع. والله اذا اقعد اقوم. قومي، شنو أقوم. باوع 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 وياها تتناقش. اي طبعا، دباعها حلوة وتخبل، فدوى قوم العين. يلا. ولا يلا. انت تفضل حاول. رايح وجهك انا اقعد هنا أنا همين. والله وشوف وجه صينية مال gamer، ما شاء الله. دي روحي معود، ما انا اروح. استريح. ما ابي ما ابي، اذا أنت تقعد انا ما اقعد. ماكو احد يتدخل يعني. تفضل. بس علي قادرين بس. يا اسم الله. هسه انت شو تريد؟ شو تريد؟ هسه انت تجي هنا شو تريد؟ تفضل.